Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala www.dailystone.com la rubrique ديالنا daily cours وهذا ان شاء الله غيكون لو كور الثالث ديالنا بارابور l'algorithme واللي غنهضروا فيه ان شاء الله على لي ستركتور ايتيراتيف واللي كيتسماو بلي بوكل. نبداو على بركة الله. دونك شنو هما لي ستركتور itérative هما اللي تيتسموا بلي بوكل. Ils nous permettent d'exécuter plusieurs fois de suite une même séquence d'instructions. يعني هما تيخليونا نعاودوا واحد المجموعة ديال لي انستركسيون ولا ديال لاكسيون اللي تيكونوا متابعين تنعاودوهم بزاف د المرات وتيكون ذلك يا اما متعلق بالعدد المرات اللي حنا بغينا او متعلق بواحد لا كونديسيون. يعني اون فوا ديك لا كونديسيون محققة فهذاك لو بلوك ديال لاكسيون كيبقى يتعاود. اون فوا ما كتبقاش محققة فهو يعني كنخرجوا من داك البلوك داكسيون اولا تيكون متعلق بعدد المرات. يعني اون بوكل كنحددوا ليها واحد العدد المرات اللي غادي تعاود. هذا من جهة. ثاني حاجة cet ensemble d'instructions s'appelle le corps de la boucle. يعني داك لي انستركسيون اللي تيكونوا وسط لا بوكل كيتسماو le corps de la boucle. ثالث حاجة chaque exécution du corps d'une boucle s'appelle une itération ou plus informellement passage dans la boucle. دونك هادي غير معلومات اضافيه. يعني كل باساج كديرو في لا بوكل فهذاك هي الاسم اللي كيتطلق عليه فتيتسمى باساج دون لا بوكل. فوالا. ثاني حاجه شنو هما لي تيب دي ستركتور ايتيراتيف. عندنا ثلاثه ديال لي تيب. كاينه لا بوكل طون كو وكاينه لا بوكل ريبيتي جوسكا كاينه لا بوكل بور. كل وحده في هادو عندها لي زافونتاج ديالها وعندها لي زانكونفينيون ديالها وكل وحده تتميز على الاخرى بشي حاجه. يعني كاين بيناتهم واحد الاختلاف. حنا في هذا الكور ديال هذا النهار ان شاء الله غندرسو غير لا بوكل طون كو. دونك غادي تنساو ليا ريبيتي جوسكا وغتنساو ليا بور حتى لي فيديو جايين ان شاء الله. دونك حنا غادي نفوكاليزاو هاد المره على لا بوكل طون كو. دونك ندوزو نشوفو الفورماليزم ديال لا بوكل طون كو اولا بالانجليزيه اللي هي وايل. دونك هذا هو الفورماليزم. دونك اول حاجه عندنا اون كونديسيون. دونك حنا في هاد لا بوكل طون كو كنحطو في البدايه واحد لا كونديسيون. هذيك لا كونديسيون يا اما تتحقق يا اما لا. الا تحققات فحنا كان اكزيكوتيو واحد المجموعه ديال لي انستركسيون ياك. اون فوا كيت اكزيكوتيو هذوك لي انستركسيون كاملين فحنا كنعاودو نطلعو كنرجعو لا كونديسيون ديالنا تنفيريفيوها واش محققه ولا ما محققاش. محققه لا كونديسيون عاوتاني كان اكزيكوتيو هاد لونسومبل ديال لي زاكسيون و ديال لي انستركسيون اللي عندنا وكنرجعو نفيريفيو لا كونديسيون. لا كونديسيون واش محققه ولا لا ما محققاش. الا كانت ما محققاش فحنا كنخرجو وكنفوتو هاد لي زاكسيون اللي كانوا عندنا وسط لا بوكل ديالنا وكنكملو لو بروغرام نورمال. دونك الحاجه اللي خصنا نعقلوا عليها في لا بوكل طون كو سي كو لا كونديسيون فاحنا كنحطوها في البدايه ديال لا بوكل كونتريرمون لا بوكل ريبيتي جوسكا فهاديك تنحطو فيها لا كونديسيون في الاخر. دونك عقلوا عليها. حنا غنعاودو نابورديوها ملي غنكونوا كنهضروا على لا بوكل ريبيتي جوسكا. دونك عقل بانه لا كونديسيون في لا بوكل طون كو كنحطوها في البدايه. Voilà. Donc après chaque passage dans la boucle فحنا كنرجعو كما قلنا كنفيريفيو لا كونديسيون ديالنا واش محققه ولا لا. دونك هذا الفورماليزم. ندوزو دابا نشوفو كيفاش تنكوديوها. لا بوكل طون كو سو كود دو لا فاصون سويفونت. دونك تنديرو طون كو اسباس ما بين قوسين كنديرو لا كونديسيون ديالنا ومن بعد كيجي لانستركسيون ولا لونسومبل ديال لي انستركسيون على حساب حنا والبروغرام ديالنا شنو مطلب ومن بعد كنديرو فان طون كو. هاد فان طون كو مهمه بزاف وما خصناش نساوها. علاش؟ حقاش هي اللي كتبين لينا امتاش كينساليو لي انستركسيون اللي هما داخل لا بوكل. يعني في حاله ما لا كونديسيون ما كانتش متحققه فالورديناتور كيفهم بانه خصو يفوت هاد لي انستركسيون كاملين ويجي مورا فان طون كو وعاد يكمل ليكزيكسيون ديال لي انستركسيون اللي جاو مورا فان طونك. هادشي هنايا لاش تتصلح لينا وتصلح لنا لحاجه اخرى. يعني اوكا ولا كانت الكونديسيون محققه
فمن بعد ما كنكزيكوتيو هاد لي زانستركسيون اللي تيكونوا موجودين وسط لا بوكل، اون فوا نتا كتوصل، اون فوا البروغرام كيوصل لفان طونكو كيعرف بانه خصو يرجع عاوتاني لا كونديسيون، يعني سالات هذاك الباساج ديال لا بوكل سالا وخاصو عاوتاني يعاود يرجع يفيريفي لا كونديسيون. دونك نعقلو عليها نعاودوها، فحنا كنديرو طونكو كنديرو ما بين قوسين لا كونديسيون ديالنا، لانستركسيون ولا مجموعه ديال لي زانستركسيون ولا لي زاكسيون اللي حنا محتاجين فان طونكو. فوالا غنديرو واحد ليكزارسيس اونصومبل باش نحاولو نفهمو كتر هاد لا بوكل وهاد الستركتور ايتيراتيف وكيفاش نقدروا نستعملوها، وحتى الكود كيفاش كيتحط، حقاش كاين فرق ما بين تيوريك وكيفاش غادي تحطو في براتيك، وخيني راه سي لا ميم شوز، غير في المره الاولى كتجي شويه صعيبه. دونك نشوفوا ليكزارسيس ديالنا شنو هو. écrire un programme qui affiche la table de multiplication d'un nombre entier que l'utilisateur introduit. دونك هنا شنو نطلب منا، هو بانه ليتيليزاتور غيدخل لك واحد العدد ان نومبر اونتي، ونتايا غادي تافيشي ليه لا طابل دو ملتيبليكاسيون ديال هذاك العدد. دونك شنو عندنا ان نومبر اونتي، حنا غادي نختاروا ليه كون فاريابل ا. كيسكو جو فو لا طابل دو ملتيبليكاسيون ديال ا. كومون فير، عندنا اول حاجه سيزير ا، ثانيا بوكلي، يعني غنديرو اون بوكل، حنا غنستعملوها avec la boucle tant que puisque هي اللي قارين حتى لدابا. دونك فوالا نجيو هنا نحاولو نفهمو شويه قبل ما ندوزو لسمي لابليكاسيون. اون طابل ملتيبليكاسيون كيفاش تكون دايره، باغ اكزومبل نديرو لا طابل دو ملتيبليكاسيون دو نديرو ديال جوج. دونك عندنا كتكون صفر في اثنان كتساوي، وهنا تتكون عندنا الخارج، هنا زيرو. واحد في اثنان تساوي اثنان، اثنان في اثنان تساوي أربعة، ثلاثة، دونك انسي دو سويت. هنا عندنا أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، عشرة. هنا نحبسوها لحد عشرة. هنايا إطوال دو إيكال، دونك هادشي هو تيتعاود. دونك هنا حتى نقدروه بحال هكا، نديروه كونترول في. فوالا وهنا عندنا أربعة، المهم هنايا راكم عارفين 20، 18، المهم راكم هنايا راكم زعما كنكملوها كيما بدينا. 10، 11، هادي هي لاطاب ملتيبليكاسيون ديال جوج. حنا غنحاولو نحللو هاد لاطاب ملتيبليكاسيون باش نعرفو على حقاش حنا شنو قلنا اون بوكل فهو واحد المجموعه ديال لي انستركسيون اللي غيبقاو يتعاودوا. فحنا غنحاولو ندرسو لاطاب دو ملتيبليكاسيون باش نعرفو شنو هما لي زيليمون اللي كيبقاو يتعاودوا في هاد لاطاب، باش نعرفوهم ونحاولو ننظموهم. دونك اول حاجه حنا عندنا هاد ليطوال فهي كتعاود، عندنا هنايا جوج فهي كتعاود، وعندنا ايكال، وعندنا هنا فوالا. بالنسبه لنا جوج هي لا فالور اللي ليوتيليزاتور غيدخل لينا، دونك بالنسبه لنا هي لا فاريابل ا. هادو بالنسبه لهاد لي سين ديال ليطوال وديال ايكال ما عندنا ما غادي نبدلو فيهم، فتيبقاو هما. حاجه اخرى عندنا هنايا هاد زيرو، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، عشرة. فحنا تنلاحظو ما بين كل لين ولين فتطرا واحد لاكريمونطاسيون ديال واحد، يعني بحال اللي قلتي
عندك اون فاريابل كلما انت كدور الدوره فوق كلما توصل هنايا وتجيك الخارج زعما تعطيك الخارج ديال هاد العمليه الحسابيه هاد الاعداد كيتزاد بواحد. دونك حنا شنو نقدروا نديروا ليه؟ حنا نقدروا نعوضوا هاد الاعداد بواحد لا فاريابل. هاد لا فاريابل نقدروا نختاروا ليها كاسم، نختاروا ليها اي، ومال هاد اي ابخي شاك هنايا فاش تخرج الريزولطا اش غادي نديرو؟ اي ايغال اي بلس 1. يعني الا كانت هنايا اي في الاول زيرو، اذا اي جديده غتولي هي زيرو زائد واحد هي واحد، دونك هنايا اي غتولي هي واحد. عاوتاني هنايا نفس الشيء، يعني هاد العمليه نكرروها هنايا دائما انسي دو سويت، يعني حتى الاخر. يعني اشاك فوا هنا ما نقدروا ما نبقاو ما محتاجينش لهاد الاعداد، لانه اللي محتاجين هنا الاي. فوالا حتى الاخر. طف طف. فوالا فوالا. وهنا كما قلنا حنا محتاجين ا. فوالا كما قلنا لا طاب ملتيبليكاسيون دو، عوضنا نخليوها جوج حنا غنديرو ا. كما قلنا فا هو العدد اللي غادي يدخل لنا ليوتيليزاتور هو هذا، و اي حنا في الاول غنديكلاريوه كيساوي، تخيلوا اي كتساوي صفر. يعني هنا في الحالة الأولى اي غتكون عندها كون فالور، نتخيلوا كانت اي يعني اي غتكون هي زيرو. زيرو فوا هي جوج هي زيرو، يعني هنا طرا انكريمونطاسيون اي يعني زيرو، يعني اي كتساوي زيرو زائد واحد هي اي غتولي كتساوي واحد، يعني هنا بلاصة اي فهي عبارة على واحد. دونك هادشي غير باش نبين لك اي فوالا هنايا. فوالا دونك حتى لهنا حنا بقات لنا حاجة وحدة، هو هاد لو ريزولطا. هاد لو ريزولطا حنا في الالغوريثم نقدروا نعوضوه، عوض ما نخليه اليوم انايا هنايا زيرو جوج ربعة باش نجينيراليزيو، فانايا هنايا بالنسبة لي نقدر ندير ليه اي فوا ا، والاورديناتور اوتوماتيكمون غيحسبها لراسو، و اشاك فوا بالنسبة لي غادي يعوض لي فالور ديال هاد لي فاريابل اي و ا، وغادي هو غيافيشي لي انا غير ريزولطا. يعني انا ما محتاجش هنايا انا غادي نحاول نجينيراليزي، يعني غتولي لنا بحال هكا، غيكون الريزولطا عبارة على هادشي. فوالا اذا حنا حاولنا دابا كاين لو طابل ملتيبليكاسيون ديالنا حنا جينيراليزيناها، يعني ا فهي لا فالور لي ليوتيليزاتور كيدخل، اي اللي هي واحد لا فاريابل اللي حنا غندخلوها اللي غتكون في الاول كتساوي صفر، و اشاك فوا ملي كدوزو المرحله لمرحله فهي كيطرا لها انكريمونطاسيون. هذا نقدروا نخليوه هكا ويت اكزيكوتور بروغرام. حنا لا بغينا اوبتيميزيو واش غادي نديرو؟ وبانه هادشي كامل عوض هاد لي لين كاملين غنشدوهم غنمسحوهم كاملين، ياك شحال عندنا هنا من لين؟
10. دونك غنمسحوهم وغنديرو واحد لا بوكل، غنديرو اون بوكل هنا، هي تبدا من هنا وغتسالي لنا هنا. فوالا فيها جوج ديال لي انستركسيون، هي الاولانيه تكتب لنا الريزولطا والثانيه هي دير لنا لانكريمونطاسيون. وحنايا لا كونديسيون هي شحال؟ حنا بغينا هاد البروغرام اكزيكوتيو غير باغ اكزومبل 10 د المرات، حنا بغينا نبداو من الزيرو حتى ل10 في لا طابل ملتيبليكاسيون. يعني غنديرو لا كونديسيون هي بان هاد لا بوكل غتبقى تعاود ما حد اي صغر او تساوي 10. هادي هي لا كونديسيون ديالنا، ما حد اي هي صغر او تساوي 10 فغادي نبقاو نبوكليو. يعني هنا في الاول اي كتساوي 0 غنجيو لابوكل اي واش صغر او تساوي 10، فعلا لا كونديسيون محققه. فحنا غندخلو غنكتبو هنايا واحد الميساج اللي فيه هادشي او ميم طون يطرا فيه هنا هاد العمليه الحسابيه. وهنايا من بعد غادي دير لاكريمونطاسيون وغادي تعاودو فاش تسالي الباساج ديال لا بوكل عاوتاني نرجعو نفيريفيو لا كونديسيون حتى للاخر. هذا يعني بصفة عامة. هنايا بلا بوكل فاش كتبتها فأنا قصدت بها طونكو، يعني غنعوضوها طونكو. فوالا احنا غنحاولو دابا كي نشوفو كيفاش كودينا هادشي. فحنا درنا الغوريثم دو ملتيبليكاسيون كعنوان، من بعد ديكرارينا دو فاريابل ا اللي هي لا فالور اللي غادي لا فاريابل اللي غادي ندخلو فيها لا فالور اللي غادي يسيزي لوتيليزاتور، وعندنا اي اللي درناها من البداية كتساوي 0، هي اللي غادي نستعملوها لانكريمونطاسيون، هي ديك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهي اللي اون ميم طون حنا غادي نستعملوها ككونديسيون نتحققوا بها امتاش غادي نسدو لا بوكل ديالنا. دونك عندنا ديبي وعندنا في الاخر فان. اول حاجه كتبنا ميساج écrire entre guillemets veuillez saisir un nombre entier. هنايا غيطلع له هذا الميساج كوم كوا راه خصك ليتيليزاتور باش يفهم بلي راه خصو يسيزي واحد لو نومبر دو تيب اونتي. اون فوا هو غادي يسيزي داك لو نومبر غادي فاليدي اونطري، فهو غادي يتستوكا في لا بلاص ميموار مخصصه لا فاريابل ا. وهادشي غراس هاد الانستركسيون اللي هي ليغ. من بعد درنا لا بوكل ديالنا طونكو، ولا كونديسيون درنا فيها tant que i est inférieur ou égal 10 فغادي اكزيكوتي لنا هاد البلوك دانستركسيون. حنا في الاول عطينا i كتساوي 0، دونك هنا فاش غنجيو واش i فعلا صغر او تساوي 10 اذا محققه لا كونديسيون غادي ندخلو. اول انستركسيون عندنا هي écrire ما بين قوسين عندنا i. حاجه وحده نتفاهموا عليها، حنا كيف ما كنقولوا ديما الحاجه اللي ما بين غيومي فهي كتحترم كيف ما هي، والحاجه اللي ما مكتوباش اونتر غيومي فهي باغ اكزومبل الا كانت هذه اون فاريابل فهو تيريكوبيري لا فالور ديالها من لا ميموار. فوالا باش نكونوا متفقين. دونك حنا في الطابل ملتيبليكاسيون ديالنا عندنا شي حوايج اللي قلنا ما تتبدلوش اللي هما لي طوال اللي كنعبروا بها على الضرب، و ايغال اللي كان تعبر لنا على تساوي، يعني حنا محتاجينهم يبقاو كيما هما. دونك حنايا درناهم اونتر لي غيومي. فوالا دونك حنا درنا ليه اكريغ ودرنا ليه في الاول اي، يعني هو غيريكوبيري لنا لا فالور ديال اي من لا ميموار. بالنسبه لنا في الحاله الاولى في الباساج الاولاني عندنا اي كتساوي 0 فهو غادي يكتب لنا 0. هنا فيرغول ما غتبانش. من بعد عندنا ايطوال اونتر غيومي فهو غيكتب لنا ايطوال كيما هي، ومن بعد عاوتاني عندنا فيرغول ما غتبانش، وعندنا ماشي اونتر غيومي دونك غيمشي ريكوبيري لنا لا فالور ديالها من لا ميموار على حسب ليتيليزاتور شنو سيزا لينا 11 راه غادي تكتب له 11، سيزا واحد راه غتكتب واحد، ولا سيزا 10 راه غتكتب 10. من بعد عندنا فيرغول عاوتاني عندنا اونتر غيومي عندنا ايغال غتكتب كيما هي، عندنا فيرغول ما محسوباش يعني ما تتبانش، عاوتاني عندنا هنايا ا ملتيبليي فوا 10 فوا اي سمحوا لي ا ملتيبليي في اي. هنا ما غيكتبهاش لنا هو هكا، فهو غادي يعطينا الخارج ديال هاد العمليه. يعني لو كانت ا 3 و اي في هاد الحاله هنا في الباساج الاولاني هي 0، يعني 3 في 0
هي زيرو، فهو هنا غيعوضها لنا بزيرو. فوالا سالينا هنايا l'instruction ديال l'écriture، من بعد غادي يدير لنا l'incrémentation اي غوسوا اي بلس 1. يعني في الحالة الأولى كان عندنا اي كتساوي صفر، يعني صفر زائد واحد هي واحد، اي ولات واحد. غادي داز الباساج الأولاني، فاحنا غنرجعو عاوتاني لابوكل ديالنا نشوفو لا كونديسيون واش محققة. اي شحال ولات؟ اي راه ولات دابا كاين واحد. واش واحد صغر أو تساوي 10؟ اييه واحد صغر أو تساوي 10. فاحنا غندخلو عاوتاني لابوكل، غادي نديرو إكخيغ اي هي واحد إيطوال على حسب ما هو سيزا إيكال فوا واحد. غادي نديرو الريزولطا عاوتاني، غنهبطو لانستركسيون الثانية اللي هي اي إيكال اي بلس 1. اي شحال كانت؟ هي واحد، واحد زائد واحد هي جوج، دونك اي ولات جوج. عاوتاني غنبوكليو هذا الباساج الثاني ساليناه و انسي دو سويت اون فوا ما تحققش لا كونديسيون. دونك حنا غنمشيو فوالا نشوفو كيفاش داكشي تيدوز في لا ميموار. في لا ميموار او ميم طون بالنسبه لليكرون ديال ليوتيليزاتور ديالنا. فوالا في الاول غيطلع له ميساج قلنا veuillez saisir un nombre entier. Voilà, je tout la main. نسيزيو par exemple 3. دار اونطري 3. غادي تمشي دابا هنايا غنديرو هنا غنديرو واحد الخط باش نفرقو به ما بين سكي سباس هادشي اللي الفوق الخط فهو شنو كيبان في ليكرون ديال ليوتيليزاتور، واللي كاين لتحت فهو شنو كاين في لا ميموار. دونك حنا عندنا في لا ميموار عندنا دو فاريابل. عندنا لا فاريابل الاولى اللي هي بحال هكا. عندنا لا فاريابل الثانيه اللي هي فاحنا كيف ما شفنا في الاول في لا ديكلاراسيون تاع لا فاريابل عطيناها زيرو، دونك لا باز راها زيرو. من بعد فوالا من بعد عاد جات عاد دخلنا فيها لا فالور 3. تري بيان. من بعد جينا هنا لابوكل هادشي طونكو اي انفيريور و ايكال 10. شحال فيها؟ زيرو. زيرو واش صغر او تساوي 10؟ ايه لا كونديسيون محققة. دونك غادي نافيشي واحد الميساج ليوتيليزاتور اللي فيه اكريغ شناهي في لا ميموار 3 زيرو، دونك افيشي ليه زيرو. عنده اسباس عنده اطوال اونتر غيومي، فهو غيختار ما غيدير الاطوال. عاوتاني هنا عنده اسباس، عاوتاني عنده في لا ميموار هي 3 غيكتب ليه 3. عاوتاني عنده هنايا اسباس نديرو اسباس. عاوتاني عنده هنا اونتر غيومي ايكال نديرو ايكال. عاوتاني عنده اسباس نديرو اسباس. عاوتاني هنا عنده اطوال يعني الكالكول. يعني شحال هي؟ عندنا هي 3 و هي 0. 3 في 0 هي 0، فانا غيافيشي ليه 0. فوالا دونك سالينا من هاد لا لين ديالنا. من بعد في لا ميموار ايكال بلس 1. 0 زائد واحد هي شحال؟ هي واحد، دونك ولات فيها مبقاتش فيها 0، ولات فيها واحد، دونك تاكرازات هاد لا فالور 0. فوالا غادي نرجعو عاوتاني. دونك سالينا هذا هو الباساج الاولاني ديالنا. الباساج الاولاني ديالنا ندوزو عاوتاني واش صغر او تساوي 10؟ اصغر او تساوي 10. غندخلو عاوتاني هنايا نديرو اكريغ عندنا هي واحد اسباس اطوال اسباس هي 3 اسباس ايكال اسباس واحد في 3 هي 3، فهو غيافيشي لنا 3. فوالا فهو غادي يدوز عاوتاني على الباساج الثاني دزناه، غيمشي عاوتاني يفيريفي انسي دو سويت. فوالا نجيو مي غتولي كتساوي 9.
نتخيلو دابا درنا لانكريمونطاسيون، يعني اي كانت قبل 8، حنا اي ايكال، فوالا نديرولو هنايا 8 اسباس étoile fois 3 espace égal. Voilà. نفيريفي واش هادشي هو هداك. طاف هي تسعود. دونك هي هاديك. سي بون. دونك هنايا فوالا. تخيلو في هاد لو كا، يعني جينا درنا اي هي 8، كانت اي هي 8، فوالا كانت اي هي 8 فوا 3 24، من بعد دارت هنايا اي ايكال اي بلس 1، يعني 8 زائد 1 غتولي هي 9. غادي يدوز واش اي صغر او تساوي 10، اي صغر او تساوي 10، عاوتاني غيكتب الميساج ديالو يعني 9 ايطوال 3 ايكال، غيعطي الخارج. وهنا غتجي عاوتاني اطرا لانكريمونطاسيون، يعني 9 زائد 1 تولي هي 10. غيطلع عاوتاني واش 10 صغر او تساوي مع 10، ايه يعني غيبوكلي عاوتاني غيكتبلو هنايا 10 ايطوال 3 ايكال. فوالا هنا يعطي الخارج ديالو، هنا 30، هنا 27. فوالا ومن بعد غادي يجي غادي دار لانكريمونطاسيون 10 زائد 1 فهي 11. فوالا 11 عاوتاني سالا الباساج ل10. غادي نرجعو عاوتاني لا كونديسيون، واش 11 صغر او تساوي 10؟ لا، هنا غادي نحبسو، دونك مبقاتش لا كونديسيون محققة، اذا لا بوكل ما غاديش تعاود تدخل ليها. فهو غادي يجي البروغرام غادي يفوت هاد فان طونكو وغيقلب واش بقى شي انستركسيون اخرى مورا فان طونكو. ما كاين حتى شي انستركسيون، كاينه انستركسيون وحده هي فان سالا البروغرام، وبهكا غادي يكون افيش عليه كاع لا طابل ملتيبليكاسيون ديال 3 اللي هو دخل. كون سيزا حاجه اخرى فهي غادي تحسب كيما زعما كيما لا بروسيدور اللي حنا درنا. فوالا دونك هذا هو الكوريجي ديالنا ديال الالغوريثم د ملتيبليكاسيون. حنا درنا فيه لا بوكل ديالنا اللي هي طونكو، ودرنا لا كونديسيون، درنا فيه ليكريتور، ودرنا اوسي فيه لانكريمونطاسيون. كيما قلت حاجه وحده، طونكو كنحطو لا كونديسيون او ديبار، يعني هاد لا كونديسيون كاينه في البدايه ديال لو بروغرام ديالك، فكتعني واحد الحاجه هي بانه تقدر نتا نهائيا ما تدخلش لا بوكل. يعني تقدر نتايا من الاول تحط طونكو وتحط اون كونديسيون هنا، فتقدر تجي لا كونديسيون ما تحققش غادي تنقز وغادي تكمل البروغرام ديالك. يعني هاد لا بوكل طونكو تقدر ما تيكزيكوتاش حتى شي مره، كونتريرمون لا بوكل ريبيتي. حنا غادي نشوفو هاد الفرق من بعد فاش غادي نديرو لا فيديو للكور ديالنا ديال لا بوكل ريبيتي. حاجه وحده بغيتك تعقل عليها، لا كونديسيون ديال طونكو فاحنا كنديروها في الديبار، فهذا كيعني بان لا كونديسيون طونكو تقدر ما تيكزيكوتاش حتى شي مره، يعني الباساج يكون عندها زيرو حتى مره ما داز لا بوكل. هذه هي الحاجه اللي بغيتكم تعقلوا عليها. فانا كنشكركم على المشاهده، وكنشكركم على لي كومونتير ولا لي ميل اللي كيوصلونا، و حتى لي كور اللي كتبغيوهم اون فورما بي دي اف فهما ما كاينش حتى شي مشكل. فانا يكفيني تانسكريفيو في لو سيت ديالنا اللي هو www.dailystone.com. كوم سا انا تتكون عندي لادريس ميل ديالكم باش نقدر نصيفط لكم فيها لو كور. حاجه اخرى غنطلب منكم فهي ما تنساوش حاجه اخرى هي الناس كيقول لك فين كاينين لي كور في لاباج في لو سيت ديالكم. فالا دخلتي على www.dailystone.com هنا في لا روبريك الفوقانيه كتلقى واحد لا روبريك سميتها ديلي كور، فكتلقى 3 ديال لي روبريك فيهم ديفلوبمون ويب اللي كتلقاو فيهم لي كور ديال HTML، كاينه لا بروغراماسيون اللي تلقاو فيهم الجافا ولا الالغوريثم، وكاين CMS
دونك فوالا هنايا فين كتلقاو لي كور ديالكم. وحاجه اخرى نبغيكم تسيبورتيونا في لاباج ديالنا فيسبوك. دونك هنا نيت الا دخلتو لاباج ولا لو سيت ديالنا فما عليكم الا تكليكيو على هذا لو بوطون ديال فيسبوك اللي هو غيديكم لاباج ديالنا، وما عليكم الا ديروا ليها جيم اولا ديريكتومون طابيو www.facebook.com/dailystone.